علشان اخلي الالماني بتاعي زي اللغة الام محتاج قد ايه؟ مش هيبقى زي اللغة الام. وما تفكرش ان انت هتتكلم في يوم من الايام زي اللغة الام زيك زي الالماني، لان الالماني مش انجليش ان انت تعرف تتقنه بدرجة ان انت تتكلم زيك زي اللي مولود في انجلترا على سبيل المثال او امريكا. لان الالماني لغة صعبة، لازم تكون مولود في البلد، لازم تكون فعلا بتتكلمها لغة ام علشان تعرف تقول انا دي متشبرخة لغة ام. الموضوع صعب جدا. مهما كنت بتتكلم كويس ومهما كنت فليسنت، مهما كنت قريب من نيتف سبيكر، فبيبان ان انت اجنبي وبيبان من لهجتك. معنى كلامي ان في ناس كتير بتتكلم كويس جدا وبتتكلم بأوساخ كويسه جدا، بتتكلم باكسنت كويسه جدا، ولكن برضه هتفضل اجنبي وبرضه هتفضل لهجتك اجنبي وهيبان ان انت اجنبي. هتعرف ان انت ترص الكلام وتكر الكلام مره واحده كده، او وتبقى يعني جامد جدا ان شاء الله في فتره بعد التعامل، مثلا يعني تتكلم بدون تفكير خالص مش اقل من 3 سنين مثلا. ان انت ما تحاولش تواجه صعوبه، ويعني و3 سنين ده قليل برضه، في ناس بتقعد بال5 6 سنين برضه بتواجه صعوبه في الكلام، لان اللغه الالمانيه لغه صعبه. فبس كون ان انت تتكلمها زي اللغه الام ديت، مش بحبطك والله، بس انت اوصل بيتس فاي واتكلم بيتس فاي على الاقل يعني. بس توفيق ان شاء الله.